سلام كمي تصنحو ز خبركم من فتوات تخاتلتي مدرسة سابوين تيمس لمون كم تلمود نزع على الزحرنا يوم حصرتن اون نزلنا مزينة تحزنا لكم مسئنا لنا نسنا مكتها لكم نعدم فلما عندنا تاتونا بقوم كنقبل سرعة بلصقنا قبل على تجري حقنا مخبار شقومتك وسد صاوعيت قريبهم ابز قد يزبصحنا حبريتها كنكف لكم هنا سراويت مكلخال ايتوبيا بزتفصمو حندبتاو مطقعتين زبصحون تموتو وحدات زي بحال دما ايدم كهو كم زخالو تقليصلهم زرزرو كهلونا يوم مبل 38 عامت معلت سماعات تجري باستفلالي مدرخات اندات خبر يركب ابز قدا ونتوسخ حبريتا كهلون ايو لمعتاو زينا حاويسو ناي بيزنس زيناتاتن ناي وصا زيناتات بسفرحو عاب مدلاو نخترخويهم لايك كومنت شير سبسكرايب نداغوركم نمدلاو نسقع فصامه بمصنح كتكتاتل ونعدم حزين ناب زبصحنا لمعتاو زينا كنحلف كلنا اب كتما مقاله كاب هوتيل ميلانو كسعد دباباي رومانات ستجمره بسنك كلكلا بجتن الندادن تقاريصون تاغاغيلون زصنح هنصات منقد اسفالت دحر نوح اوان ممحدار كتما مقاله مس نقدن زفرن محابرات تግራይ بمتحفر من صافه صليم اسفالت كم زتسالطه نمفلا تخايلولهم وشطاو عقمታት بمودابن بمطنكارن صقمات تግራይ بمفتاح داغم هنص تግራይ نمسلات منግስት تግራይ زحازوم مدبه اب مسخا اتحزي تتكبيرو زلو سرح دما ابنتاو تግባር እንዳተባለ ይርከም بصحفة بوليس وردا دوغعتن بين نخرمتاو مدبات زمطن مدلاو كم زغبره غليصو ازز تغلصه بصحفة بوليس تا وردا مس طقلالا ابالاتو اب حلوف افصاصما مدبات اب كلو كونتات اب هنصت ابالاتون قصالي كرمتاو مدبات ماخر بمغبار اب زدالو عبي مدرخيو ازازي بوليس وردا دوغعتن بين زخونه انسبكتور غبر يوحنس هايلاي كم زغلصو اب حلوف 11 اوارح بابالات بوليس تا وردا كابز تسرحو صبقات سرحتين مز تفرالي مدارك تاكلاتن حبرت سبن بمخان نسدرا سوعتن سبعوي نواتاون حجز بمكبر فورم محبرسب اب متنخر دحنت حبرت سبن تكالاتن اب محلاو زتفصم سرحتين زتبابعو كم زخونو نايز مرأياون ابز عامت زي كبرت جبنات ب 16 مئتاوي يقنسو كم زخالو قيسولهم انسبكتور غبر يوحنس هايلاي وسيخوم تገልጹ نحبرت سب مليخا زي معغاب اب زرئيلهم قللتن كبرتن جبنات كابسروم المدراق نتمرتي جبنن مكلخالن قدميت هيبكا مسرح كم زدلي اب زي كرمتاو مدبات نازل زمطن مدلوات كم زتغبره اسميروم ليوم ابت مدرخ زترخب وانا محداري وردا دوغعتن بين زخونو تغار لاي غبره كيروس ارغاو كم زغلصو بوليس سلامن دحنتن كبابيو اب محلاو زيت قاقده سلازلوم بصحفة بوليس وردا دوغعتن بين زغبرو زلو منقسقاس زن ادمخونو بمقلاص اب قصالي كرمتاو مدبات اطناخيرو نخقصل اتحساسيبوم كبل حبريتا ركب وردا دوغعتن بين صبصيبولهم بعل سمعتات انتنخبر مذكر طرح زي خونسم سمعتاتنا زودقلو علامه بتكبر ان دبسلم بوانا ندما هلونا ان الرغاغصلو يكبلم مختل وانا سرح مكايد ايجنس لمعات ابايتي ممحدار تግራይ زخونو تغدالاي سيف اديسو غليصوملو تغدالاي سيف نزز غلصو لوم عامت مبل 38 عامت زخبر زلم 15 سنه معلت سمعتات تግራይ مخنيات بمكبر مس سرحتኛታት ወረዳ መሰረት ልማት መድረኽ ዘተ ከምዝ ተሳለጠ ንምፍላጥህ ተኻይሉሎም ኣብቲ መድረኽ ዘተ ተረኺቦም መልእኽቲ ዝሕለፉ ምክትል ዋና ስራሕ መካየዲ ኤጀንሲ ልማት አባይትን መምሕዳር ትግራይን ዝኾኑ ተገዳላይ ሰይፋ አዲሱ ከምዝብሎ ጸለእቲ ህዝብ ትግራይ በብዘበኑ ኣብ ልዕሊኡ ብዙሓት በደላትን ጭቆናታትን እናብጽሑም ባውሩ ደማ ከም ብሄር ከጥፍዎ بنفرتني دبدب كايدم يمكبل تقيسولهم بفلاي دما حزب تግራይ ናይ ህልውኑ ቃልሲ ኣብ ዘነጸረሉ እዋን ንምስኳንን ንምጥፋን ኣብ ዝተፈላልዩ ከባብታት ትግራይ ተደጋጋሚ ደብዳባትና ተኻይዱ መጽኦም ናብ ዝግፍዒ መቀጸልታ ድማ ናይ ዝግፍዒ መቀጸልታ ድማ 15 ሰነ 1980 ዓመተ ምህረት ኣብ ሓውዜን ኣብ ልዕሊ ንጹሃን ዜጋታት በጠላዕ ፀሓይ ኣብ ዕዳጋ ጨፍጫፍ ተፈጺሙ ይከበል ሓቢሩሎም ይኹን እምበር እንግዳ ጽራ ዘይሽከም ህዝብ ትግራይ بدلن ጭቆናነ ንምቅንጣጥ ዕላማ ቃልሱ ኣነጽሩ ብስተወደበ ቃልሱ እሕይሉ መስዋዕትን መቆሰልትን ከፊሉ ህልውኑ ከረጋግጽ ክኢሉ ይክብል ተገዳላይ ሰይፈ ወሲኹ ጠቂሱሎም ስለዝኾነ ደማ ሰማዕታትና ዝኸፈልዎ መስዋዕቲ ህዝብ ትግራይ ህልውኑን መሰሉን ከረጋግጽ ብዋናነት ደማ በዓርሰ ውሳኑ ክመሓደር ብምዃኑ ደማ
حدرهم أب شتو كبقع لعلاونتنا كرقاقص زحزنا يوم لوقتات بتكبار كنشرفهم كنسرح يقبع خبل ما لوقت حليفو لهم تساتفت اتمدرخ بوغنم سماتاتنا زود العلماء أب شتو نمبصح كلهم أفلالايت نقولني بمقدف حدنتنا تناخرنا لعلاونتنا أب مرقاقص كنربارب سدرا سوا دما كنحجز يقبع خلو تقيسهم اللهم أبت مدرخ زته سرحتنيات بيرو لمعات كتما كونستراكشن بيرو ماين إنرجن تقرأي إيجنسي لمعات آبايت تقرأي رئيسا ممحدر تكالات فاينانس دادبيتن كازن بيرو مقوعزيان منقدن تقرأي بعد مزيهن سات منقد تقرأي كمز تساتفون مفلا تخيلو لهم أب سمين أمريكا زركبو تجارو أب كتم أقسم نزركبو 450 تمزابل تزوبا معرف تجري لعلي حدنا توصل 3 مليون بر وصاب بمقبار حاجز بركيتهم اتحجز حسوس حاجز نتجري بزبل ودابه كاب تولرتن فتوتن تجري زي ترخب حاجز كم زخونة توكالي نز حاجز الزوفية أي تتصفى لهم حيلة جلسولهم إذا حاجز كاب زوبا معرف تجري قالوت زي تفرالي وردات تمزابلهم أب ما أخذ معقبة تمزابل تنزركبهم 450 وجنات ننبس وقفهم 3000 بر كم زتعدله نمفلا تخيلهم بزح حجز أرجعان أكل جودات نبس صورة ديتات حضور حمام زلوا وجنات تتقمت كم زخونون تحبير لهم حجز تجبر لهم وجنات بجدي أم أب وصا حجر زركب وتجارون فتوت تجارون نزجبروا زلوا حجز مسجان أمزل على مخوان الدحر متقسم أب زلوا حسمنا برا بزلقنة من نجاف سريحهم عرسهم كخللو ناب مربتهم كملسلو زخلو بيتا كيف تركم زجباون أو يسملهم حيل تطفانو بهندبت بزفنو متقعتي لومي 10 سنة كلتاشن 18 عام تمرت بعق قصص راجز قبل علي حيل تات سراويت مكلخال إثيوبيا كبير كيسارا زسعبة وتحضروا متقعتي كم زفنو تقليصلهم حيل تطفانو أبكبابي عدي زمن بزكايرو وتحضروا أوبريشن يوم بركز ولا عبلا سراويت مكلخال إثيوبيا مسعدكم لعبة زمارة خلوقم وحدات زي بحال عبلا سراويت مكلخال إثيوبيا نحوارو كم زتسنين مفلات تخايلو لهم سراويت فانو أبكل لهم حرازة كايدو زلو متنا سفح وتحضروا سقومتم حيلتات إثيوبيا ببزحي إيدهم نخبو يقد دم كم زلو نمفلات تخايلو لهم بفرلاي أبسفلا لقنبارات أبزكايد زلو وقم حيلتات سراويت مكلخال إثيوبيا زاري وزلو ناي مرال أزيز وردا مخانز تجلس أنت خاون كاب موجع إيدهم نمحبز يشكلوا مخانم حيل تطفانه عند تقصير كابون إزيما قبل علي حوحات كوينات كولعه قبل علي حزب تجريت أنت كفتسم تصوعيت أقرب لهم إزيما أبز قد عمل كتاب زرقهم مجلسم قبل علي تجريت داقم كوينات كولع تصوعيت أقرب لهم حقنا مخبار سقوم تكوسر اللي وكبل زجلسه إيزيما أبز قد سرعة بلسقنا ندحيت كبلاي جبان كبل دحر متقسم ممهر خون زخل سقوم تكوسر دي جبا خبل تصوعيت أقرب لهم نايس الطاد مغشش كاب سرعة بلسقنا زركب زلو إيزيما كبجستر لحزو وزوز علامة راسعون ናይ ህዝባ ማሕራ ወኪል ከም ዝኾነ ውን ንዝገብሮ መንቀስቃስ ጠሊሙ ኣብ ልዕሊ ህዝባ ማሕራ ጆኖሳይድን ተፈጸም ድምጽ ኣጥፊኡ ዳግም ህዝቢ ኢትዮጵያ ናብ ካልእ ቅልውላው ክእቱ ዝኽእል ኩናት ክውልዕ ጻውዒት ኣቕሪቡሉ መንግስቲ ኢትዮጵያ ኣብ ልዕሊ ትግራይ ኩናት ንኽውልዕ ንዝገብሮ መንቀስቃስ ብሙሉእ ዓቕሙ ከም ዝድግፍን ካብኡ ዝድለ ኩሉ ነገር ከም ዝትግብር ዝገልጽ ኢዜማ ኩናትን ተተወልዑ መምሃራይ ዝኾነ ንታሪክ ውን ከም መምሃር ኮይኑ ክቕመጥ ዝኽእል ሰሪሒት ኣብ ልዕሊ መሪሕነት ሕወሓትን ህዝቢ ትግራይን ክፍጸም ጻውዒት ቀርበ ተራእዩሎም እዚ እንበዓል ብርሃኑ ነጋ ንዓመታት ሒዞማ ብጸንሑ ቂምን ጸሊእትን ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝተመስረተ ኢዜማ ዝብል ስያመ ዘለዎ ውድብ ኣብ እዋን ኩናት ትግራይ ህዝቢ ትግራይ ንኽጸንት ተደጋጋሚ ምክሪ ሓሳብ ንስርዓት ብልጽግና የቕርቡ ካብ ዝነበሩ ውሕዳት ውዳበታት ኢትዮጵያ እቲ ሓደ መንባር ይነገረሎም ሕዚ እውን እቲ ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ዝበጽሐ ህልቂት ዘዕገቦ ዝመስል ኢዜማ ካልእ ደማዊ ኩናት ኣብ ልዕሊ ህዝቢ ትግራይ ክእወጅ ጻውዒት እንዳቅረበ ይርከብ مدرع وتحضر عقم جابان كوينات زترف مخوانو تغريصو جابان تكايدو زلا محيال وتحضر عقمي كوينات زوجد مخوانو مينستر مكلخال اتهاجر شينجيرو كيزي غليسلو اتو وتحضر بعل سلطان كم زغلصو طوكيو ابز 4 عامات جميراتو زلا معباي وتحضر حيل نتي بامريكا زغبر له حالوا زترف مخوانو تقيسلو اتاغز ايت حيلنا يتخباو زنبر جابان ابوان كالاي كوينات عالم بامريكا تسعيرا ايدا دحر محبا حيال سراويت قابه مهناص تقطيبا
ዳርጋ ሙሉ ንሙሉ ክበሃል ብዝኽእል ደረጃ ኣተኩራ ኣብ መዳይ ጽላትን ቁጠባዊ ዕቤትን ደሪታቶ መጽንሓ ብርክት ዝበሉ ምሁራት ክጠቕሱ ጸኒሖም እዮም። መስርሕ ምህናጽ ወተሃደራዊ ሓይሊ ጃፓን ምስ ኩነታት ኣሜሪካ ይኹን ካብ ቻይናን ሩስያን ክመጽእ ዝኽእል ስጋኣት ንምግታእ ዝዓለመ ክኸውን ከም ዝኽእል ድማ እቲ ሕዚ ጃፓን ተሃንጾ ዘላ ወተሃደራዊ ዓቕሚ ኣመልኪቶም ተንተንቲ ግሚቶም እንዳገለጹ ይርከቡ። ኣብ መወዳእታና ቢዝነስ ዜናታትና ክንሰግር ከለና ኣብ መንጎ ኢራን ኣሜሪካን ድሕሪ ዝተበጽሐ ናይ ሰላም ስምምዕነት ዋግኡ ክቕንስ ዝተረኣየ ነዳዲ ካብ ትማል ድማ ውስን ወሰኻሪ ኢሎም ትማል ካብ ዝነበሮ ብ0.39 ሚታዊ ወሰኽ ዘርአየ ነዳዲ ብ$8.16 እንዳተሸጠ ይርከብ። ብተቃራኒኡ ብ1.27 ሚታዊ ክውስኽ ዝተገደደ ዘይተጻረየ ናይ ኣሜሪካ ነዳዲ ድማ $71.57 መሸጥ ዋግኡ ኮይኑ ከም ዝውዓለ ንምፍላጥ ተኻኢሉሎ። ኣብ ዕዳጋ ወርቂ ብ1.21 ሚታዊ ናይ መቀናስ ተርእዮታት ኣብ ዘርእየሉ ዕዳጋ ኣብ ዝሕዝ እዋን ንሓደ ኦንስ $4157.88 እንዳተሸጠ ይርከብ። ኣብ ዕዳጋ ክሪፕቶ ቢትኮይን ኮነ ኢቴሪየም ናይ ምውሳኽ ተርእዮታት ከርኢ ድሕሪ ምጽናሕ ካብቲ ማለት ጀሚሩ ግን እንዳቀነሰ ይርከብ። በዚ መሰረት ማለት ካብ ዝነበሮ 2.37 ሚታዊ ዝቐነሰ ቢትኮይን $62,440 እንዳተሸጠ ይርከብ። ብ2.99 ሚታዊ ዋግኡ ዘሽቆልቆለ ኢቴሪየም ድማ ብ$1688.53 ዋግኡ ኮይኑ ኣብ ዕዳጋ ቀሪቡሉ። ተመን ሸርፍ ወፃኢ ኢትዮጵያ ብዝጥምት ሓበሬታና ድማ $1 ብ159.6 ብር እንዳተሸጠ ብ162.7 እንዳተሸጠ ይርከብ። እዚ ካብ ማእኸላይ ባንክታት ዝረኸብናዮ ሓበሬታ እንትኸውን ብውልቀ ዝርከቡ ፎሬክስ ትካላት ድማ $1 እስካዕ 172 ብር እንዳዓደጉ እስካዕ 175 ብር ይሸጥዎ ከም ዘለዉ ንምፍላጥ ተኻኢሉሎም።